مرحبا بيك هايتين. عايشة. الحمد لله كي جيت بحذايا، واحنا مستانسين ديما بالمساجات. ça va؟ ال voyage مش متعب؟ لا، الحمد لله. محليك ومحلى لبستك، شو اسمها؟ اسمها 한복. 한복، تلبسوها كل يوم؟ لا، مش كل يوم، ساعات في مناسبة وإلا حفلة. في الحفلة. ذكرتني في الحفلة، عندي وطية بنت خالتي، تعرف لبسات مامي الكل لبستهم، لبسات خالتي، لبسات اختي، ما عادش عندي منين نلبس حتى لبسه، وانا نحب لبسه كي هكا ندخل بها في الصاله الناس الكل يقعدوا يتفرجوا. 선물이 있어요. لحظة لحظه، خلينا نحط Google Traduction. لا لا، هيك تونسي. OK، ترجم لي. عندي هدية. شنو هي الهدية؟ جيب لك 한복. لينا؟ ايه. 예뻐져라 예뻐져라 얍. مزيانة برشا. ميرسي هايتين، من لبسه ذي باش ندخل للصاله العباد الكل باش تقعد تتفرج فيا. ميرسي. 오나라 오나라 아주 오나 가나라 가나라 아주 가나. كهوتو هايتين، مادام انت فرحت بيا ولبسني اللبسه هذيا، انا باش طيب لك حاجة تونسية محرحره وبنينه. لا، انت عروسه، انا طيب لك ماكله كوريه. شيخت عندي، شنو باش نطيبو؟ اسمها 구절판. كوسكوف 구절판. كوتشلبال. صحيح. تقتل اللبسه، نحس في روحي كي جنجومه والله. منين جبتها انت اللبسه؟ حماتي عطاتها في عرسي. لبسة عرسك؟ ومتاحة هي لبستها قبل ولا خيطتها ولا كيف؟ أختها خيطت. أختها خيطتها؟ إيه، وخلصت. وخلصت. حماتي. يا باهي، برافو. اسمعني، أنا الحق جعت على الآخر، شنو باش نطيبو؟ اسمها 구절판. كوفلفل. 구절판. كوطلبان. كوطلبان. 절판. لقيت les ingrédients الكل ولا نقصتك حاجة؟ كله تلقى في تونس. الكل نلقاوه في تونس. هاي باش شنو هي هذا؟ فرينة وملح وماء. OK. وكيما كريب. كي الكريب صغروني. والله. OK، وهذا شنو؟ شامبينيون وكريفيت وكرا أخضر، فاكوس وسبينيريا وعظم وحم بكري. وهذا شنو؟ moutarde. Moutarde، moutarde. أما بودغ مرحية، شايحة ومرحية. OK. وهون شو عملت لها؟ مغرفة moutarde ومغرفة ماء وجوز مغرف عسل وثلاثة مغرف خل وملح وثوم. خلطة سحرية هذيا. وهذا شنو هي الغاز الصغرون؟ هذا من كوريا. من كوريا. نقولوا 대추. 대추؟ 대추. وهو شنو؟ كيما تمر، اما قارص. كي تمر ويبدا قارص يتاكل هكا؟ ناكلها؟ نجم؟ بنينة؟ ايه بنينة. حلو وقارص. والله بنين. OK. وهذا شنو؟ ثوم. خيطو كروفيت مغفص. ولهنا les sauces؟ ايه، soya sauce و sésame. OK. هاي نبداو نطيبو مولاي. جملول علام. OK. باش تقسمهم. استنى شوية. زيد شوية. شوية بالكل. خضرة. الكل. ที่เหรอคะأعطيها الصبر. واو محليها منورة. واو اسمعني، ما نجمش ناكل بيديا ولا بقد ما خبز هكا، لازم بالباجيت. وش بيهم هكا؟ انا بساسه بيهم لوح هكا ومربعين الصين واليابان يستعملوا لوح، اما احنا مستانسين هذه. اوكي، ودار فيها مذخمه ذي، هاي فضة دار فيها. عندي حماتي. من عند حماتك هذوما زاد. والله تعرفي حماتك هذيا هي الحق، حتى حماتي باهيه الحق. ترى اسمعني، انا نحب كي نبدا ناكل نبدا نتفرج في ال télé. باهي. ضع يوتيوب من فضلك، ضع سلسلة Squid Game المدبلجة. تلفزة تحكي بالعربي؟ تحكي français، anglais، عربي، حتى بالكوري زاده راهو. والله يرحم والديكم في التلفزة اللي صنعتوها. هي الحمد لله، والله بنينه بنينه على الاخر. 무궁화 꽃이 피었습니다. شبيها بسم الله العظيم، تقلبت فرد قلبه. توا جاي وقت الربح، وسؤال الحلقة متاع اليوم: شنو اسم الخاصية اللي استعملتها باش حليت اليوتيوب في التلفزة؟ Reconnaissance vocale، smart dashboard، ولا magic remote control؟ Life is good.